ارجع ارجع يا صاحبي، ارجع ورا، ارجع يا نص ورا، ارجع يا ورا، مش عليك يوسف. يوسف هو ده بيتكلم معاه، بيتكلم معاه، ارجع ارجع ارجع، هو بيتكلم معاه، شوفوه هو اللي اتكلم معاه. يوسف يا يوسف، هو هيتكلم معاه، هو هيتكلم معاه. ممكن محدش يتحرك ويجي قدام عشان يا تاجر، يا تاجر لازم ممكن نحترم الله فيه، ايوه عشان محدش يقول لنا كلمه ملهاش لازمه. احنا كلنا ناس صاحبين محترمين للكبار، نحترم نفسنا عشان خاطر نفسنا، عشان خاطر والله. عمال بقى ارجع يا صاحبي، استاذ يلا معانا ولا انت؟ لا لا عم عايز عم عايز مع تمام، خش عم عايز سكه، بس دي سكه جماعه كلها. طب حد توصل ده من اصلا؟ انا بتحرك، انا بتحرك خط خط. كده كل واحد يكتب ده انت هو واحد كمان بقول لك يا عايز 16 عليه شويه، خليه 16 مش تمام. دوس دوس عليا، العكس العكس، امان امان، بس يا استاذ استاذ تعالى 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 قول لي الحاج يعدي قطع علينا لو سمحت يا استاذ، قطع علينا قطع علينا بس يا حاج يا استاذ، قطع علينا. هي قطع يا جماعه، هي عايزه كده، هي قصده، هي قصده. اه بس انا بقول لهم هي قصده بس. انا هروح في الدنيا سنه ورا بقى، استنوا يا جماعه تاني. ايه اللي انت بتطرني لا ما تحركش ليه؟ ايوه مش انت على طب احنا مش عارفين نشوف شغلنا، خليهم يجيبوا كده بقى يتكلموا، هم مش عايزين يتصوروا. لا هم مش هم اللي عايزين يتصوروا، هو واقف. لا هو واقف لهم ولا كلمهم، هم عايزين كده. طب ثواني اكلمهم بس، صح بس دكتور، هم مش عايزين، هم مش عايزين يتصوروا.
خلاص بقى يا جماعه خلاص كده هنقفل كده بقى شويه ورا ورا ردوا سكه يا جماعه كده عيب عزا عيب والله العزا يا جماعه لا انت جاي عزا لازم تشتغل في الشخص ده مش عايزك نوم تبلغ المراجعين اللي بعدك انت مش عايزين خلاص بصي انا بكلمك عشان نفسك عشان انت واحده مع واحده انا سيبك يا عم بس الشخص ده ممنوع مش تكسب حاجه ايه يا حبيبي خلاص يا عم حسن ايش حسن ايش حلو هي مش عايزه مش عارف بصراحة مش موجود.